السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي الأصدقاء في حلقة جديدة من حلقات أسرار الصيد والمصيد على قناة محمد عبد القادر عبد العزيز على اليوتيوب. النهاردة في معانا شوية لقطات سريعة كده وفي يمام ممسوك. في اللقطات ديت بنسجل ونصور لكم صوت وصورة واليمام بيدخل مصايد. وبنوريكم العيوب والمميزات بتاعة كل مصيدة وبعض الخبرات البسيطة كده اللي بنلاحظها والملاحظات. علشان الناس اللي عايزه تعمل مصايد وتعمل افخاخ وتعرف انهي مصيده بتمسك احسن وايه اللي ما بتمسكش وايه اللي شغال وايه اللي مش شغال. وحاجات كلها عن تجربه. وان شاء الله مقطع الفيديو هيعجبكم، وما تنسوش في معانا قناه صغيره عايزين ندعمها. القناه دي هتلاقوا الرابط بتاعها في اول تعليق مثبت وفي وصف مقطع الفيديو. ادعموها واشتركوا فيها. متنسوش برضو ادعمونا باشتراك علشان قناتنا تكبر، واعملوا مشاركه لمقطع الفيديو على السوشيال ميديا عشان في ناس كتيرة لسه ما تعرفش القناة ولا تعرف الافخاخ والمصايد. تعالوا نشوف مقطع الفيديو الجميل بتاع النهارده. في عصفورة بلدي دخلت لسه احنا الصبح بدري، دخلت مصيدة الملطش فوق، قفلت عين، فاضل عين فاتحة، وجاي معانا اهوت يماماية، بس هي واقفة بعيد كده مكسوفة شوية. اليمامية طارت من مكانها وجات معانا على المصيدة اهي، واقفة قدام باب المصيدة اللي رميت هناك، ولكن للأسف الباب اللي هناك قافل، مش عارف ماسك حاجة ولا ايه. هنروح دلوقتي نشوف. والباب الناحية دي برضه قافل، بس قافل على الفاضي، لأن أنا مش شايف حاجة بترفرف فيه جوه. طلعت اليمامية فوق بعد ما كانت واقفة تحت، هي طلعت على مصيدة الملطش. نتمنى بقى انها تدخل في العين المفتوحة، لان العين اللي تحتها دخلت فيها عصفورة فقفلت. اليمامية دي بتتأنى واخدة وقتها، وانا بقطع لكم الفيديو، يعني بصور لقطات كده لكل مرحلة هي بتاخدها. بس يمامية تقيلة بصراحة. هحاول اصور لكم لقطة ليها اوريكم مدى التقل بتاعها ومدى الحرص بتاعها. بصوا، عايزة تدخل في العين اللي فيها العصفورة، فيها حب ذرة، ولكن طبعا العين مقفولة، فهي مش لاقية الباب بتاع بص، هتروح بقى لو عدت الناحية التانية قدام كده بعد البلبل. ايوه ايوه، عدي بقى كمان شوية قدام. لا، رجعت تاني. دي رنة التليفون، انا عاملها على هيئة صوت عصافير وبلابل وحاجات زي كده. حد ادانا تفة كده وقفل، تفة كده، هو مرنش يعني، ملحقتش حتى اشوفه مين. بصوا الحب قدامها سوا، هي عايزة تدخل بس مش عارفة تدخل منين. بصوا ايوه، هي هتروح بقى في الناحية التانية هي. لا، رجعت تاني، لان العين اللي فيها البلبل اللي في النص ما فيهاش حب، فهي بتروح لغاية العين اللي فيها البلبل وترجع تاني. لو عدت شوية قدام هتشوف الحب بقى اللي في الناحية التانية وتدخل في العين التانية. عدي بقى قدام خطوة واحدة، خطوة. ايوه كده، راحت هي قصاد العين اللي ايه، اللي فيها الحبة. اي بص، هتطلع، دخلت على الباب اهي، هوبا قفلت عليه. اتس اوكي. مصيدة جميلة، مصيدة الملطش دي كنا جايبينها من الفيوم. والاخ اللي عنده مصايد هناك في الفيوم دوت بيبيع برضه، بيعمل مصيدة الملطش ده. كان عنده 2 تقريبا. مصيدة جميلة وبتصطاد وشغالة 10 على 10.
ولو عملناها زي كده يعني الواحد ما بيستخسرش بصراحة في المصايد فلوس. يعني انا رحت جبت من سوق السيدة عايشة من عند عم مصطفى كمال شريف من نزلة الدويقة، مزلان الدويقة، بعد مصنع ورا مصنع الرنجة كده عند اسم الشرطة. كان عامل مصيدة العجيبة، كان عاملها بالنظام القديم، وطبعا بعد ما قلنا له على تعديلات فيها عدلها، فزود سعرها. كانت 25 جنيه بقت ب40 جنيه. طبعا انا ما فصلتش، لان انا بالنسبه لي 40 جنيه انا بجيب تمن المصيده 4 يمامات 5 يمامات، خلاص كده جبنا لايه 40 50 جنيه. ده غير البلابل بقى. طبعا العون التانية قافله، فيها واحده اهي قافله عليها، والعين التانية طبعا قافله على الفاضي اكيد. يعني بصوا، انتوا عارفين قافله على الفاضي ليه؟ لان احنا ما عملنا لهاش المسمار، كانت بتحبس. بس هي طبعا هظبط. انا هشيل الخشبه ديت واتنيلها المسمار اللي تحت واظبطها ان شاء الله. تعالوا الاول ناخد اليمنيه دي، خليكم معايا بقى هي وحظها. يا رب ما تطير بس. والمفروض ان احنا بنجيبها بالخشبه الابلكاش، ولكن هي مش زي البلبل، هي سهل نجيبها غير البلبل يعني. خليكم معايا لحظه بس على منصب المصيده. طبعا بنوزع التمر في المصيدة قدر المستطاع علشان البلبل لما يجي يشوفه من اي ناحية. هنجيب لها شوية حب ذرة دلوقتي وهنظبط. نطير العصفورة، روح على امك ذكر عصفور. يلا يلا رايح فين؟ السكة ايه السكة السكة. بالسهل خالص، هذا صيد نسيج. يلا نط نط، يلا كمان نط. ها فيها شوية ذرة اصلا حلوين جداد، فهي كده كده لازم تدخل. انا لسه حاطط فيها الصبح ذرة جديد، هيغريها هتدخل. يلا اهم حاجة الطعم يا جماعة. بصوا بتمد منقارها من فوق البوصة، تاخد حباية وترجع تاني. ده انت هتهزري بقى كده. يلا هيلا هوبا هيلا هوب. طب هيلا هوب
هيلا. يلا هيلا هوب. هيلا هوب. طب هيلا. لسه النصيب ما جاش. طيب عايز تدخلي من باب تاني؟ هي بتاكل في 5 6 حبات، انا حاططهم بره كده، بتاكلهم وتطلع وتشوف عين تانية تاخد ال5 6 حبات اللي بره تاكلهم وتمشي. وعي. نصح اليمام. اوه شيت. يمامية واحدة وبلبل واحد. مسادة الباشمهندس عادل الطناني وبلبل واحد في المسيرة بتاعتها. بصوا بقى الباقي. طب كويس ان هو ما خرجش، كان شحابك قوي. النصين دول قافلين على الفاضي والثلاثة دول قافلين على الفاضي. البلبل طبعا نحط له ميه بقى ونسيبه لاخر النهار عشان زمايله يجوا عليه. هو عنده ميه تقريبا اهوت واكله. ما اجمل اليماء. يلا مع زمايلك. ادي 2 4. كان هنا في 5. لو واحدة طلعت اكيد طلعت من الفتحة فوق، كانت مقلوبة مفتوحة شوية امبارح. مش مشكلة، كده بقوا 5. بالنسبة يا جماعة للسوستة بتاعة المصيدة العجيبة او اي مصيدة احنا عايزين نعمل لها سوستة. يعني بصوا دي السوستة اهيت بالطول دهوت، هي سلك واحد انا حليته من فردة الكاوتش دي بتاعة العجل، بيبقى فيها في الناحية دي سلك وفي الناحية دي سلك زي ده كده. دول عبارة عن 3 سلوك، كل ناحية بيبقى فيها 3 سلوك. فبناخد السلك منها وبنلفه على سيخ حديد زي كده، تمام، فبيدينا الشكل ده. نقص بقى احنا المسافة اللي احنا عايزينها ونعملها سوستة لأي مصيدة. انا كنت طبعا عاوز سوتس، واللي دلنا عليها اخونا الفاضل دي من عند عم مصطفى كمال شريف. اللي دلنا عليها اللي دلنا على الطريقة ديت ابو فارس. كان عند المصايد اللي هي المصايد العجيبة كنت عاملها وعاملها باستك كده مؤقتا، ولكن الاستك بيرخي، فدلنا عليها وعملتها، وبسم الله ما شاء الله جميلة وفكرة كويسة. اي حد عايز يعملها، واي حد برضو عاوز يشوف محتوى مشابه للمحتوى بتاعنا، عندكم قناة ابو فارس المفيد مع ابو فارس، راجل من الصعيد، راجل محترم، وقناة ابو ادم حاج مصطفى كمال شريف، وقناة مصطفى حسين صياد اليمام، وفي تاني قنوات تانية كتيرة معانا برضو فيها نفس المحتوى تقريبا.
ان شاء الله هبقى احط لكم الرابط بتاع التفاعل تعليق مثبت وفي وصف مقطع الفيديو. بس انا لو نسيت بتذكروني معلش، عشان في حاجات كتيره وتقريبا بنزل كل يوم مقطع فيديو، وساعات بنسى احط الحاجات دي. وبعد الاكل يا جماعه ما بيقدم في المصيده، شلناه من مكانه اهو، بنكحته بسكينه معجون كده ونشيله من مكانه، ونبدا نحط غيره من الاصفر ده، غير ابيض من بتاع بس احنا حاطين له لون عشان شغالين في الام دي اف بي. بنبدا نحط له، بنحطه في قعر المصيده، ناخد شويه بالفرشه زي كده ونحط في قعر المصيده شويه، ونبدا نحط عليهم ذره اصفر. طبعا ده بالنسبه لصيد الحمام واليمام، ذره اصفر حبايه من اللي هي الصفرة زي بتاعه ذره الفشار، حبايه صغيره علشان الطائر بيهواها، وذره الفشار الطائر بيهواها لانه حبايه صغيره. بنحطه في ارضيه المصيده ونبدا ناخد بالفرشه ونسقط عليه كده، بحيث ان هو يلزق الحب الفوقاني نفسه رخر، لان في بعض الحبايه بتبقى فوق ما بتلزقش في القعر، فبتمسك في الحبايه اللي تحتها. بنعمله مره واتنين زي كده، ونحطها في الشمس بقى تنشف، ما بنصطادش بقى على طول، ونحاول ما نخليش المطره تنزل عليها في اول يوم او اول يومين ثلاثه علشان ما تفكش تاني. يعني نحاول قدر الامكان، الكلام ده بنعمله في اول الصيف بعد الشتاء ما بيعدي، ولكن طبعا هو الشتاء بيجي بيكون الحب في المصيدة باظ اصلا، اسمر، نزل عليه الطل مع العفرة بقى لونه اسمر مش باين. فاحنا بنعمل العملية دي في اول الشتاء، وبنحاول في يوم مشمس زي كده ان احنا نعمل الموضوع ده هو، بحيث ان المطرة لو نزلت عليه بتبوظه تاني. ونحاول ما نحطهاش برضه، ما ننصبهاش، نحطها في مكان بعيد عن الطل علشان الطل برضه ينزل عليها يفك الغيرة تاني لغاية ما تنشف وتبقى جامدة، ونبدأ نحطها نصطاد بيها. احنا دلوقتي الساعة 10 صباحا، بنيجي مرتين في اليوم، مرة الصبح ومرة آخر النهار نشوف الحصيلة ونصور لكم بالمرة. طبعا مفيش غير المصيدة أم روحين بتاعة الحاج مصطفى كمال شريف، تنباع في القاهرة عند أبو آدم، هي الوحيدة اللي ماسكة. طبعا اليمام كتير اهوت، في يمام تاني دخل في يمام تاني دخل المصيدة تقريبا. هنخلي واحدة هنا عشان اليمام يجي عليها. عندها اكل ومية اهي، دي قافلة على الفاضي. نصبها على حاجة بسيطة خالص. طيب معلش عشان ما نطولش عليكم وننصبها بعدين. في واحدة قافلة على الفاضي. طبعا غيرنا امبارح، حطينا عجوة جديدة علشان البلابل، بنصطاد بلابل بالعجوة. في بلبلين معانا تحت هم بنصطاد عليهم، بس باين مش عاملين صوت كفاية، فعشان كده ما جاش بلابل. فهنحاول نجيب برضو يمامية هنا، عشان اليمام يجي عليها من الناحية دي ويمام يجي على دي من الناحية دي. وهنجيب ان شاء الله برضو بلبلين اول ما نمسك بلابل في البيت هناك. نحاول نجيب بلبلين هنا ولا 3 علشان
يغردوا مع دول. عايزين واحدة بس من هنا. طبعا المطر خلت الاكل راح ميه خالص. هتطير ولا ايه؟ مسكتها كانت جاية عايزة تطلع من الباب. لازم الواحد يكون سريع كفاية كده تنتخر. يلا خليكي انت عايزة تطلعي حلوة. حطلها ميتة كانت على امل. زهوب. نطلع النهارده ان شاء الله نلم الحصيلة بتاعة اليمام. ده طائر المينا اشتريناه من سوق الجمعة في السيدة عائشة ب50 جنيه، ولكن هو سعره طبعا في السوق 300 جنيه الجوز او القص ب 300 جنيه وب 250. بس انا لقيته مع شاب صغير كده ومعاه جوز شباب تانيين ولا 3 شباب تانيين، قالوا انهم شارينه ب50 ب60 وعايزين فيه اخره 50 يعني، فاشتريته ب50 جنيه. طبعا انا اشتريته عشان نصطاد عليه. طبعا انا جاي الم الحصيله جايب الشياله اهي، بس لقينا بقى المصيده بتاعت الملطش ماسكه يماميه. هذا صيد يسير. الف حمد والف شكر لك. صيد بالساهل خالص كده. عايزين نثبت لكم بقى التليفون، مش عارفين هيثبت هنا ولا ايه، بس هنحاول. يا رب ما يطير مننا حاجه. نجيب ده في الاول.
ادي الحصيلة، الماء مفتوحة تحت بس نلحقها قبل ما تملى الدنيا مية. مسالة الملطش بسم الله ما شاء الله عليها، رقم حطينا لها حب جديد، حب ذرة وعجوة شغالة 10/10 اهي. كل شوية بتمسك يمامية، كل ما اطلع على السطح الاقيها ماسكة يمامية او بلبل. طبعا الناس في ناس بتستغلى المصايد يا جماعة، والله المصيدة تسوى تمنها 10 مرات. المصيدة هي مثلا ب100-150 جنيه، حطيناها على السطح كل شوية نطلع ناخد منها يمامية او بلبل. كنا هنحسد نفسنا ودمنا كانت هتطير. يمامية مثلا 10 جنيه 5 جنيه، بلبل بنبيعه ب50 جنيه. طبعا لسه لمينا الحصيلة، جايبين اكل جديد بقى لليمام. طبعا بصوا دي بواقي الاكل، بنسيبها برضو في المعون عادي او الجيركن ده، ونحط عليها اكل جديد. خدوا بالكم الطير بياكل برضو، يعني ما تفكروش ان الطير حبسته كده بالساهل. يعني بصوا هنملاله ده مثلا رز 3-4 ايام وبكون مخلصه. بس الحمد لله احنا اماكن الطحين بيبقى فيها كنسة، العيال الصغيرة بيلموها لي وبراضيهم واديهم يمام. فبيبقى فيها كنسة كتيرة. يعني بصوا ده كلته كنسة من مكنة الطحين. فأنا بالنسبة لي الأكل واقف عليه ببلاش، بس بالنسبة لو حد تاني هيصطاد ويربي بقى ويحوش يمام فالأكل هيبقى مكلف شوية بالنسبة لي، إنما أنا بالنسبة لي فري. جايبين بقى شوية ذرة حب علشان نحط في الايه في المصيدة. طبعا اليمامية بتتمسك بتبهدل الدنيا وتقلب حال المصيدة. فاحنا بنعدل الاول، نحاول نحط مثلا العجوة هنا في الجنب، بس نخليهاش جنب السلك بالظبط علشان البلبل ما يمدش منقاره من بره وياكل. نحاول نخليها يمد جوه شويه، وبنحذف دي في جنب كده علشان الطائر لما يدخل ما تجيش تعلق في الحبل هنا. وادي شويه حب ذرة بس كده. دلوقتي نطلع نلاقي يا ماسكه يمامية يا ماسكه بلبل. البلبل بيجي على زميله ده. كنت قاعد تحت ويا دوبك لسه هفتح الكاميرا، يمامية جت ما لحقتش افتح الكاميرا واليمامية جت داخله. بص اللي تتنطط جامد ديت بتبقى ما اتمسكتش قبل كده، لسه صيد جديد اهي. يا رب ما تطير بس. لسه صيد جديد ولذلك خايف.
حضرتك. هات برمة المية دي كده. لا افتح ما تخافش. ادخل بس يلا خد لك 3. امسك 3 من على الارض. اخلص انت هتحسس من على الارض. يلا ما تجيبش زغاليل بس. ايوه كبيره. يلا اهي هات ال2 اللي وراك ده وراك اهو. ها يلا عشان ما يطفطفش وتعور. يلا تضيق. احدف دي ورا. الزغلوله دي احدفها ورا. يلا فداك يا حبيبي. فداك يا حمو. يلا يا حبيبي. يلا خليك من المشاهير على اليوتيوب. القفلة طيارة اليمام ده فطفطف او رفرف، فاليمامة طارت. فطلعت بقى عملت تجربة جديدة. عايزين نصطاد يمام بمصيادة فيران. فهنعمل ايه؟ نحط شوية حب ذرة على الارض ونحط المصايد زي كده. دي ممسوكة طبعا معانا من الصبح، هي ودي. وحطينا المصايد زي كده. دي نسينا نحط لها ذرة. وهنشوف بقى هتمسك معانا يمام ولا لا المصايد بتاعة الفيران. زي ما شفت المقطع بتاع النهارده، وفي لسه تجربة الصيد بمصيدة فيران، صيد اليمام بمصيدة فيران. اصطادنا بقى قبل كده بلابل، وان شاء الله بمصيدة الفيران برضه هصطاد لكم يمام وهوريكم الثغرات وازاي نحطها وفين نحط الحب، وفي حاجات كتيرة كده بنكتشفها واحنا بنصطاد هتشوفوها. انا بحاول قدر الامكان اوريكم اسهل طرق للصيد، علشان في ناس بتبقى بعيدة عن الناس اللي بتبيع مصايد، وفي ناس ما عندهاش الامكانيات انها تعمل او ما بتعرفش تعمل مصايد. فبجيب لكم ممكن تجيب مصيدة فيران تصطاد بقى بلبل، تصطاد بقى يمام، حمام، زي ما انت عايز. وبوريك الطريقة واسهل طريقة ممكن تعملها. ما تنسوش مقطع الفيديو اللي معانا النهاردة، اللهم صل على النبي، القناة اللي معانا النهاردة ادعموها واشتركوا فيها. واللي عنده قناة صغيرة عاوز يدعمها يتواصل معايا على الواتساب 002 010 13 19 82 67. الرقم بتاعي في وصف مقطع الفيديو، وصف القناة، وأول تعليق مثبت. واستودعكم الله.